حلم المشي حافي في الشارع يدل على سفر لا يجني منه الرأي أي منفع وقيل أن رؤية المشي بدون حزاء في الشارع في المنام تدل على الابتعاد عن العادات والتقاليد ومخالفة آراء الآخرين وقبل أن نكمل من يرغب تفسير رؤية أو حلم نرجو وضعه في التعليقات وسنقوم بتفسيره مباشرة لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو تشجيعا لنا وشكرا على الدعم ويدل حلم المشي حافيا في شارع طويل على المشقة الكبيرة والصعوبات التي يواجهها الرأي في حياته ويرمز المشي حافي في شارع مظلم في المنام على ضعف الرأي وحيرته بالتعامل مع الأزمات حلم المشي حافي ثم لبس الحزاء في المنام يدل على الزواج للعزباء وللأعزاب ومن رأى أنه يمشي حافي ثم يلبس الحزاء في الحلم فهو يسدد دينه أو ينال رتبة وعلما أو يجد سندا وحماية وقيل حلم المشي حافي ثم لبس الحزاء في المنام يرمز إلى عودة حق مهدور للرأي أو حصوله على حصة من الأرس تدل رؤية الحفاء في المنام للمتزوجة على مشاكل الحياة الزوجية وتدل رؤية المشي حافية ثم لبس الحزاء في الحلم للمتزوجة على حملها القريب إن شاء الله كما وترمز رؤية المشي حافية في الشارع للمتزوجة على الصعوبات مع عائلتها والمشاكل مع زوجها ويدل حلم المشي حافية في الطين للمتزوجة على معاملتها السيئة لزوجها وأولادها تفسير حلم المشي حافي على الطين أنه العار والفضيحة أو الخوض في أمر منكر رؤية المشي حافي على الطراب في المنام تدل على مال عاجل لا يدوم طويلة وقد يدل حلم المشي حافي على الطراب على سداد الديون بصعوبة أو تقسيم إرث أما من رأى أنه يمشي بدون حزاء على الرمل في المنام دل على انشغال الرأي في البحث عن عمل ومصدر رزق والمشي حافي على الزجاج في الحلم دليل على اتباع طريق السوء والفواحش وشكرا على المتابعة